السلام عليكم، دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اخباركم؟ اليوم غنقدم لكم واحد العصير اقتصادي وتيدير العصير بوفره بزاف ومزيان علينا في هذا الشهر ديال رمضان. يمكن نديرو منه الفطور ونخلو منه النهار الاخر ولا السحور. وعندي خيزو الجزر، كيلو الا ربع ديال الجزر، نص كيلو ربع. ها هو قطعته ما هكا، نقطعو بحال هاد سميتو بحال هكا. هادو غير خليتهم باش نوريكم، نقطعو على هاد الطريقه. ها هو كيلو الا ربع ديال خيزو، وعندي جوج ليمونات مقطعين بالجلفه ديالهم، وجوج منقياهم حيده منهم العظم، ونص حامضه حتى هي مقطعه محيده منها العظم. وانا غنوريكم الطريقه كيفاش غادي ندير هاد الليمون يطيب، وغادي ندير معاه خيزو حتى هو راه مغسول وكلشي. ندير معاه نص كيلو ربع ديال الخيزو، ومن بعد ما يطيب غنرجع معاكم. ها هو بعد ما العصير ديالنا طاب، ها هو دابا غادي نطحنوه. ها هو دابا العصير ديالنا كنطحن فيه، نطحنو كامل ونرجع. باقي هذا اللي في الماكينه نطحنو ونرجع لكم نوريكم المقدار ديالو شحال تيخرج. ها اللي باقي تبقى لينا من العصير، كندير معاه واحد الفانيلا والسكر سنيده. كندير واحد مقدار يعني ديال العصير كله، وكيبقى كله والجهد اللي بغى ديال السكر. نكمل الطحين ونرجع لكم باش ما نصدعكمش، ونرجع نوريكم شحال خرج ليا العصير. انا رجعت لكم دابا. ها نتوما شحال دار ليا كيلو الا ربع ديال الخيزو ديال الجزر، وكيلو ديال الليمون وحامضه، يعني جوج ليمونات منقيين وجوج ليمونات بلا جلده وجوج ليمونات بالجلده ديالهم. ها نتوما شحال داروا ليا. هذا هو العصير ديالنا. راه كيبقى راه تتزيديه الماء بارد والثلج، وتتبقى تزيدي شويه السكر حسب اللي بغى يزيد السكر، ووقت اللي بغيتي تتكبي منه. بحال هذا دابا انا راه غادي ندير منه جوج كيسان اخرين قد هذا، تنزيدوا الماء والسكر. هذا ما كان، هذا هو العصير ديالنا. ها هو تيعطينا واحد الكميه وفيره، كميه كبيره بزاف. هذا هو العصير ديالنا. وما تنساوش تشاركوا معنا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم، ورمضان مبارك سعيد، وافطار شريف. مع السلامه.